السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم في شرح جديد. شرحنا لهذا اليوم عن Disney Plus. هواي توجهت لي أسئلة وإجتني تعليقات شلون ممكن أوصل وأشبك Disney Plus على التلفزيون حتى أقدر أشاهد Disney Plus من خلال التلفزيون. راح أتكلم عنه بهذا الفيديو بخطوات سهلة وبسيطة وبدون تعقيد. لكن قبل ما أبدأ بالشرح، أتمنى منك like واشتراك. نبدأ بالشرح. أول شيء تروح للتلفزيون وتحمل Disney Plus. بعد ما تحمل، تفتح Disney Plus وتروح على login، باعتبار أنت عندك حساب سابقا ومشترك به في Disney Plus. بعد ما تضغط على login راح يوجهك لهذه الصفحة، يطلب منك كتابة الايميل مال حسابك اللي مسوي به حساب Disney Plus. تكتب في هذا الحقل مثل ما جاي تلاحظون وياي هنا، تكتب الايميل مالتك اللي مسوي به الحساب. بعدها راح يوجهك لهذه الصفحة اللي هو يطلب منك كتابة الكود اللي ارسله لك على الايميل. تروح لل Gmail، راح تلقى مرسل لك كود معين، تكتب هذا الكود هنا، وبعدها راح يفتح عندك Disney Plus وتقدر تشاهد بكل سهولة وسلاسة على التلفزيون. لهنا وصلنا الى نهاية الفيديو، ونلقاكم فيديو جديد. سلام.